അൽഹംദുലില്ലാഹി ജല്ല വഅല വസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലാ മുഹമ്മദിനിൽ മുജ്തബ വഅല ആലിഹിൽ ഉലമ അമ്മാ ബഅദ്. അയ്യുഹർ റഈസുൽ മുഹ്തറം വഅസാതിദത്തുൽ കിറാം വതുലബാഇൽ അഇസ്സാ, അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹ്. അന അഖിഫു അമാമകുമുൽ യൗമ ഫീ ഹാദൽ ലഫ്ലിൽ മുബാറക് ലിഅതകല്ലമ അൻ മൗളൂഇൻ അളീം ومهم في حياتنا وهو الإسلام دين الإسلام والحياة. أيها الإخوان، الإسلام ليس مجرد اسم، بل هو استسلام لله تعالى بالتوحيد والانقياد له بالطاعة. هو دين الحق ودين الرحمة. أرسل الله تعالى نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نعم، هو رحمة للإنسانية جمعا بل الكون كله. الإسلام يحمل لنا نظاما وكاملا وشاملا للحياة. هو لا ينظم علاقتنا بالله العلي القدير فبالصلاة وبالصيام فقط، بل ينظم أيضا علاقتنا مع المجتمع والناس أجمعين. هو يعلمنا العدل والإحسان والأمانة والصدق والمودة والتراحم بين الناس في الإسلام. لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأسود على أحمر، ولا لأحمر على أسود، إلا بالتقوى. كلنا بنو آدم وآدم خلق من تراب. هذا هو الحقيقي والمساوة التي جاء بها قبل 14 قرنا. أيها الأحباء، الإسلام يدعونا دائما إلى العلم والتعلم. أول آية نزلت في القرآن الكريم هي اقرأ باسم ربك الذي خلق. هذا يدل على أن الإسلام يرفع شأن العلم والعلماء. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. هذا هو الذي يقودنا إلى العمل الصالح. ومن محاسن هذا دين العظيم أنه يعلمنا المكارم الأخلاق، يعلمنا كيف نحترم الوالدين نبرأهما، وكيف نوقر أستاذنا، بل وكيف نرحم الحيوان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسان ويده. وفي رواية أخرى: من سلم الناس من لسان ويده. أيها الإخوة الأفاضل، في هذا الحديث يواجه العالم تحديات كثيرة، والحل الوحيد لكل هذه المشاكل هو الرجوع إلى تعاليم الإسلام صحيحة. علينا أن نكون نماذج صالحة وقدوة حسنة للإسلام بأخلاقنا العالية وأقوالنا الطيبة وأعمالنا النافعة. يجب علينا أن ننشر السلام والمحبة والتسامح في مجتمعنا. أن الإسلام يرفض العنف والظلم والفساد. أختم كلامي بتذكير نفسي بإياكم تعالى الله والتمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.